اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجوار من الشيطان ورضوان من الرحمن. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله على ما أنعمت علينا في الأعوام الماضية وعلى ما بلغتنا إلى العام الجديد عام 2026 يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك في هذا العام الجديد عاما ممتلئا بالإيمان ومشحونا بالرحمات ومزينا بالطاعات ومحفوظا من الفتن والآفات والبليات. اللهم اجعل سنة خير وبركة، سنة رزق وفتح، سنة نور وهدى، سنة طمأنينة وسكينة، سنة فرج بعد كل ضيق ويسر بعد كل عسر. اللهم افتح لنا في هذا العام الجديد أبواب رزقك وخزائن فضلك وبركات سمائك وخيرات أرضك، وأغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترضى عني بلا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن تغفر لي بلا إله إلا أنت. اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك يا ثقة من لا ثقة له. لا ثقة لي غيرك، اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد. وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين
وادفع عني هذين بحق محبة الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان قريبا فيسره، وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون، يا من لا تغيره الدهور ولا تبليه الأزمنة ولا تحيله الأمور، يا من لا يذوق الموت ولا يخاف الفوت، يا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرة. صل على محمد وآله وهب لي ما لا ينقصك، واغفر لي ما لا يضرك، وافعل بي كذا وكذا. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب قوي عليه بدني بعافيتك، أو نالته قدرتي بفضل نعمتك، أو بسطت إليه يدي بسابغ رزقك، أو اتكلت فيه عند خوفي منه على أناتك، أو احتجبت فيه من الناس بسترك، أو وثقت من سطوتك علي فيه بحلمك، أو عولت فيه على كرم عفوك. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم، وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز. فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك. فيا من وعد فوفى وأوعد فعفى، اغفر لي خطاياي واعف وارحم، وأنت خير الراحمين. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه ثم عدت فيه، وأستغفرك لما أعطيتك من نفسي ثم لم أف به، وأستغفرك للنعمة التي أنعمت بها علي فقبيت بها على معصيتك، وأستغفرك لكل خير أردت به وجهك فخالقني ما ليس لك، وأستغفرك لما دعاني إليه الرخص فيما اشتبه علي مما هو عندك حرام، وأستغفرك للذنوب التي لا
غيرك ولا يطلع عليها سواك ولا يحتملها إلا حلمك ولا يسعها إلا عفوك وأستغفرك وأتوب إليك من مظالم كثيرة لعبادك قبلي يا رب فلم أستطع ردها عليهم وتحليلها منهم أو شهدوا فاستحييت من استحلالهم والطلب إليهم وإعلامهم ذلك وأنت القادر على تستوهبني منهم وترضيهم عني كيف شئت وبما شئت يا أرحم الراحمين وأحكم الحاكمين وخير الغافرين. اللهم سألت عبادك قرضا مما تفضلت به عليهم وضمنت لهم منه خلفا ووعدتهم عليه وعدا حسنا فبخلوا عنك فكيف بمن هو دونك إذا سألهم فالويل لمن كانت حاجته إليهم فأعوذ بك يا سيدي أن تكلني إلى أحد منهم فإنهم لو يملكون خزائن رحمتك لأمسكوا خشية الإنفاق بما وصفتهم وكان الإنسان قتورا. اللهم إنه لا علم لي بموضع رزقي وإنما أطلبه بخطرات تخطر على قلبي فأجول في طلبه في البلدان وأنا مما أحاول طالب كالحيران لا أدري في سهل أو في جبل أو في أرض أو في سماء أو في بحر أو في بر وعلى يدي من هو ومن قبل من وقد علمت أن علم ذلك كله عندك وأن أسبابه بيدك وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك فاجعل رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا ومأخذه قريبا ولا تعنني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقا فإنك غني عن عذابي وأنا إلى رحمتك فقير فجد علي بفضلك يا مولاي إنك ذو فضل عظيم. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهره
وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فأعطنيه وإن كان قد أعطيتنيه فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب أقدمت عليه وأنا مستيقن أنك تعاقب على ارتكابه فارتكبته. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قدمت فيه شهوتي على طاعتك وآثرت محبتي على أمرك وأرضيت فيه نفسي بسخطك وقد نهيتني عنه بنهيك وتقدمت إلي فيه بإعذارك واحتجبت علي فيه بوعيدك. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين وارحمني وأنت خير الراحمين واعف عني وأنت خير العافين وارزقني وأنت خير الرازقين وأفضل علي وأنت خير المفضلين وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون يا ولي المؤمنين. اللهم اقذف في قلوب عبادك محبتي وضمن السماوات والأرض رزقي وألق الرعب في قلوب أعدائك مني وآنسني برحمتك وأتمم علي نعمتك واجعلها موصولة بكرامتك إياي وأوزعني شكرك وأوجب لي المزيد من لدنك ولا تنسني ولا تجعلني من الغافلين. أحبني وحببني وحبب إلي ما تحب من القول والعمل حتى أدخل فيه بلذة وأخرج منه بنشاط وأدعوك فيه بنظرك مني إليه لأدرك به ما عندك من فضلك الذي مننت به على أوليائك وأنال به طاعتك إنك قريب مجيب. رب إنك عودتني عافيتك وغذوتني بنعمتك وتغمدتني برحمتك تغدو وتروح بفضل ابتدائك
أسمائك لا أعرف غيرها، ورضيت مني بما أسديت إلي أن أحمدك بها شكرا مني عليها، فضعف شكري لقلة جهدي، فامنن علي بحمدك كما ابتدأتني بنعمتك، فبها تتم الصالحات، فلا تنزع مني ما عودتني من رحمتك فأكون من القانطين، فإنه لا يقنط من رحمتك إلا الضالون. رب إنك قلت وفي السماء رزقكم وما توعدون، وقولك الحق، وأتبعت ذلك منك باليمين لأكون من الموقنين، فقلت فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون، فعلمت ذلك علم من لم ينتفع بعلمه حين أصبحت وأمسيت، وأنا مهتم بعد ضمانك لي وحلفك لي عليه هما، أنساني ذكرك في نهاري ونفى عني النوم في ليلي، فصار الفقر ممثلا بين عيني، وملأ قلبي أقول من أين وإلى أين وكيف أحتال ومن لي وما أصنع ومن أين أطلب وأين أذهب، ومن يعود علي أخاف شماتة الأعداء وأكره حزن الأصدقاء، فقد استحوذ الشيطان علي إن لم تداركني منك برحمة تلقي بها في نفسي الغنى، وأقوى بها على أمر الآخرة والدنيا، فارضني يا مولاي بوعدك كي أوفي بعهدك، وأوسع علي من رزقك، واجعلني من العاملين بطاعتك حتى ألقاك سيدي وأنا من المتقين.